لا، معنا معنا السوق، يلا سير. قال لك عندهم الريب شارع، حد راب حد في تمارة، واللي ما قرا ولا يسارة مشات له خسارة، بالزز كيروح للعمارة، والدنيا دارة فيها المسلمين والنصارى، ساعة في لوطا ساعة في المطمورة، ساعة في الوعر ساعة في المنجورة، اللي عرف يطلع كيف الناعورة راه حالته مستورة، واللي ما كايسشي يتقلع بالجدورة، في العقل قال طحورة، ماشي في الكسوة ماشي في الصورة، اللي عيشتو محقورة خيل الموت في الحنجورة ولا البكية عند الجورة، كلها وما عطاه ربي في هاد المغرورة، خدمة حتى تعرق ولا يوصلك الزمان تغرق، أما توقف عند الناس تطلق، أما تحوزك الوقت تسرق، أما تغرب أما تشرق، والصبح على دارك تفرق، وتسمع الفيك ما كتحرق، وتقول سيدي عاد تاكل الشدق، يا اللي ناعس فيق في الناس وياك التيق، ولا تدير حد صديق، هذاك دي تقولي ليق ما تروح معاه طريق، ورفقته تزيد الضيق، وهاد الجيل عمى وعطاه ربي كل نقمة، وكيفطر على الماء ويسمح في النعمة، ما قابل غير الشراب والكما، حتى كحال قلبو الماء، ومن عد الغوات طالع للسما، ما بغات تفاس لا جماعة لا المحكمة، حسابنا عفا ربي من الغدايد، ويكون عشانا ترايد، وفراشنا وسايد، والهدرة على شي فوايد، ساعة المسخ عندنا زايد، الدابا عاد هنت الحدايد، ما ربحنا مع الشيخ ولا مع القايد، هاد الزمان عواج والمسخ هاج، وداير المواج والهدرة في الحجاج، منين الفصالة غنباج، ما بقات النخيلة حتى في الزواج، والمرا غير دواج، وراسها بحال الزاج، وعندها واحد العلاج، كل السوق زهاج، والله على الصباح المقراج، ومعطر من داك الشي اللي يحتاج، وهي ما تطحن ما تنساج، وهذا الزمان الله يعفو، واللي مات ما بقاش يتخلفو، وحتى السنين قصفو، والجواد كشفو، وكاع اللي كتنحب طرفو، ما بقاش على وصفو، ربي وسيادنا يوقفو، وهاد الجيل حامق، وصبح الزمان غارق، والماكلة بالمعالق، والشراب في الجوالق، والهضرة مع اللسان، والهضرة مع اللسان طالق، كيحبوا السارق ويبغضوا الصادق، غير تبعهم والله فارق، دخلتك بالله الذي لا شريك معاه، على واحد بنادم راه، وتحت له دبانة في عشاه، وشافها بعيناه، وحرمو بفاه ولا عندو كلاه، وجالو محلاه، قاع داك الشي نساه، قول لي انت دابا واش دواه، بحال اللي كلا الرد ومشى حتى للقلب والسد، الهبيل كيدمر وخدام كيعبر، وما جايب الدنيا خبر، حتى يقيسو القبر يندم ما يجبر، وسعداتك يا اللي بلا ربي بالصبر وصلات الفجر، وهاد الشي صحيح ما عليا غير هاد البريح، وريت الحال تبدل وبنادم تبهدل والجيد نردل، يا اللي عنده العقل وراه المعقول رحل، والزمان كحل وحضي راسك باش ما توحل، والوقت صعيبة ونحلو بيبان المصيبة، ما تزيك الفلاحة ولا الكسيبة، أسيادينا دريبة، هاد الشي غريبة، إلا ماشي الساعة قريبة ما علمنا شي بالغيبة، هاد الزمان خلاها بالمشروبات بلاها، والشيتا نجلاها، اللي فتشها ماكلاها، ربي يعجل بدواها حتى ترجع محلاها، بفضلتها واللي خلقها وكفاها، ولقى الحساب وراها، ونبكي شي دموع يحرقو، على الصدق والنية فرقو، ما خلاو اللي تصدقو، كاع الدنيا تبرقو، كلها يطلب اللي خلقو، كان ما يجمعنا نلحقو، وهاد الجيل منحوس والموجوع بالدروس، تفرق على الجنوس وبايع الدين بالفلوس، حالو مسوس وتبدل في اللبوس، ومعري الروس وجهو معبوس، القلب عندو مقروس الخدع عندو مدسوس، كلشي ديالو منقوس ومقوي الدروس، كلشي رجع غاموس شي خدايم ديال الماجوس، وهاد الجيل مناش ميزانو غشاش، قرب عاد 15 قالوا ما فيه فتاش، المسخ يلقي الفراش، ترجع الدنيا ما تسواش، بالصبان بالرشاش، لا تحير علاش ولا مناش، كلشي كيمشي بالكناش، جايح الزمان وباقي عاد، مصلح الوقوف ولا القعاد، يا ربي فاين الوعاد، كلشي خانو السعاد، ما بقى خير في الولاد. ولا في السلكت ولا في الجواد ولا في شي ميعاد، في البعاد ولا القراب. هيدا بغيت يا جواد، يا ربي يا جليل، يا اللي كيفرق النهار مع الليل، وإلا ما تجود على هاد الجيل ودير فينا واحد الجميل، ورحمنا قعد الميل وفكنا من زيت البرميل، لا تاخدنا في البخيل وسعها بالنوتسيل، واسترنا الى يوم الرحيل. ونوض تمشي الحال قرب، ما بقالك ما تعاين، تهول الشرق والغرب ما تسمع غير الغرايب. سحبت النعجة مع الكلب، غرقت بالكلب السفاين، وطلع الراس جبل وهرب، وتخبى على تكون باين. هذا زماننا غدار، يا اللي متعني بناسو، والخضع خارج من الدار، كلها يلقي الوالي في راسو. الريف تمارة والمهني في التخرايص. وصلاة على النبي محمد. الله يعطيك الصحة السي حمدان الزيان، تبارك الله عليك.